أهلا بيكم. برغم اختلاف أعمارهم واختلاف نشأتهم وبدايات حياتهم، لكن جمعتهم قضية واحدة وجمعهم هدف واحد. حتى الموت جمعهم في مصير واحد، في مكان واحد، في وقت واحد. الرفقاء الأربعة. حسيبة بن بو علي اتولدت 18 يناير 1938 بمدينة شلف بالجزائر. نشأت في أسرة ميسورة الحال، وانتقلت مع أسرتها إلى العاصمة عام 1948، وهناك وصلت دراستها وكانت بتمتاز بالذكاء الحاد، وانضمت إلى فرقة الكشافة في المرحلة الثانوية. ومن خلال رحلاتها وجولاتها داخل فرقة الكشافة اطلعت بشكل أوسع وأكبر على معاناة الشعب الجزائري تحت الاحتلال الفرنسي. انضمت إلى صفوف الثورة الجزائرية في سن ال17، لكن نشاطها البارز كان عام 1956 حين أصبحت عنصر نشط في فوج الفدائيين المكلفين بصنع ونقل المتفجرات، واستغلت وظيفتها بمستشفى مصطفى باشا للحصول على المواد الكيماوية التي تستخدم في صناعة المتفجرات وتوفير الأدوية والمساعدات الطبية اللازمة للثوار ومعالجة الجرحى. وكان لها دور مع رفاقها في إشعال فتيل معركة تحرير الجزائر عام 1954. وبعد اكتشاف أمرها تركت منزل أسرتها وانضمت للثوار بشكل كامل في الأعمال العسكرية عام 1956، ووصلت معهم نضالها بتفاني حتى يوم 8 أكتوبر 1957. علي عمار الشهير بعلي لابوانت اتولد في 14 مايو 1930 في مدينة مليانة. اشتغل في سن مبكرة في المزارع وعاش طفولته تحت ظروف قاسية جدا. بعدها انضم للنادي الرياضي ومارس رياضة الملاكمة في العاصمة، وهناك اتعرف على مجموعة من الشباب الوطني اللي زرع فيه فكرة الثورة. تم اعتقاله في قضية شروع في قتل. في السجن قابل مجموعة من نشطاء جبهة التحرير الجزائرية وأقنعوه بالانضمام إليهم، وأقنعوه بالعمل المسلح وإنه أحد ضحايا الاحتلال الفرنسي، فاقتنع بفكرة الثورة والثوار، واستطاع الهرب من السجن والعودة إلى العاصمة. وتقدم إلى ياسف سعدي أحد القادة البارزين في جبهة تحرير الجزائر وطلب الانضمام للثوار، فكلفه ياسف سعدي بعملية في نفس اليوم ضد الشرطة الفرنسية، ونجح علي لابوانت في تنفيذ العملية. بعدها تم تكليفه باغتيال رئيس فيدرالية شيوخ مجالس الجزائر، أحد الجهات أو المؤسسات الموالية للاستعمار الفرنسي، ونجح علي لابوانت في تنفيذ العملية. كان رجل حرب يتمتع بالذكاء والشجاعة ولديه القدرة على تنفيذ أي عملية تحت أي ظروف، وكان المطلوب رقم واحد لدى الاستعمار الفرنسي بسبب أعماله العسكرية ضد الشرطة والجيش الفرنسي. ولمدة 3 سنين من البحث والتحقيق حتى يوم 8 أكتوبر 1957. عمر ياسف أو عمر الصغير اتولد عام 1944 في مدينة القصبة بالجزائر من عائلة كبيرة، وهو ابن شقيق ياسف سعدي أحد القادة البارزين في جبهة التحرير الجزائري. التحق بالمدرسة بحيث ستارة، انقطع عنها وعمره 11 سنة وانضم للثورة. وثق به الثوار لذكائه وشجاعته، فكان بمثابة ضابط اتصال يقوم بنقل الرسائل بين الثوار ويقوم بنقل الأسلحة. وكان من بين مهام عمر الصغير بيكون دليل للثوار لمعرفته الجيدة بحي القصبة، ويستطيع أن يرافق الثوار للوصول إلى أي مكان بعيد عن أعين وأكمنة الشرطة والجيش الفرنسي. وكان مرافقا للعربي بن مهيدي أحد القادة البارزين في جبهة التحرير عندما كان العربي بن مهيدي في القصبة. ونجح عمر الصغير أو عمر ياسف في عبور جميع حواجز الشرطة الفرنسية في أصعب لحظات معركة التحرير. وبعد اكتشاف أمره ترك منزل أسرته وعاش بشكل كامل مع الثوار حتى يوم 8 أكتوبر 1957. محمود بو حميدي اتولد 1939 بالقصبة. كان خبير بشوارع القصبة والعاصمة الجزائرية. عرف عنه حبه للتضحية وكرهه للاستعمار. انضم لصفوف الثوار ضمن فوج الفدائيين بالقصبة، وتم تكليفه بالاتصال بين الفدائيين وتوفير أماكن اختباء ليهم، وكان له دور بارز في إخفاء وثائق الثورة ومراسلات مسؤولي العمليات وتحضير أماكن الاجتماعات حتى يوم 8 أكتوبر 1957. في 8 أكتوبر 1957 كان الرفقاء الأربعة في أحد المنازل بحي القصبة، واكتشف الاستعمار الفرنسي مكان اختبائهم وحاصر حي القصبة بالكامل. فتش عن الرفقاء الأربعة حتى توصل إلى البيت الذي يختبئون فيه. فنشرت صحيفة ليموند الفرنسية جاري القبض على علي لابوان. تم محاصرة البيت، وعرض الجيش الفرنسي على الرفقاء الأربعة الاستسلام وتسليم أنفسهم، لكنهم رفضوا. وأمام تصميمهم على المقاومة أمر أحد القادة الفرنسيين جنوده بتفجير البيت بالكامل، وتم نسف البيت بشكل كامل. ورحلوا الرفقاء الأربعة
تحت الأنقاض. رحم الله الشهداء الأربعة، ورحم الله شهداء ثورة التحرير بالجزائر.